مثقال ذرة شرا يره، الذهب بالجرام والعمل بالذرة. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون، تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا، أهلنا أموالنا مزارعنا متاجرنا، غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا أي امكثوا يا أهل الجنة خلود بلا موت ويا أهل النار خلود بلا موت. قال النبي عليه الصلاة والسلام إن لجهنم 70,000 زنا، مع كل زنام 70,000 ملك يجرونها. لمن؟ لي ولك والأختي والأختك والأبي وأبوك وجاري وجارك والعياذ بالله، والعياذ بالله. هذا كلام كيف نقدر؟ إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قال النبي عليه الصلاة والسلام نعمتان مغبون فيها كثير من الناس، الصحة والفراغ. وتعلق العبد تفرغ العبادة أمر صدرك غنى وأسد فقرك، وإن لم تفعل ملأت يدك شغلا ولم أسد فقرك. من أمسى وهمه الدنيا فرق الله شمله وجعل فقره بين عينيه، قال النبي عليه الصلاة والسلام ولا ينام من الدنيا إلا ما كتبه الله له. ومن أمسى همه الآخرة جمع الله له شمله وجعل غنى في قلبه، وقال الدنيا تأتيه وهي راغمة. من كانت الدنيا همه ألزم الله قلبي 4 خصال: هما لا ينقطع منه أبدا، وشغلا لا يتفرغ منه أبدا، وفقرا لا يبلغ غناه أبدا، وأملا لا يبلغ منتهاه أبدا. قال هناك يعني وإلا تتركوك فيها كركب الوحش بالبرية. وتعالى يقول عبدي خلقتك للعبادة فلا تلعب، وقسمت لك رزقك فلا تتعب، إن رضيت بما قسمته لك أرحت قلبك وبدنك وكنت عندي محمودا، وإن لم ترضى بما قسمته لك فهو عزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها كركب الوحش بالبرية وكنت عندي مموتا. وهذه الدنيا التي قد فاخر فيها ونعمل ونترك زهرة، أتعاطى ربها أنها زهرة بس. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدهرة. وهذه النبات تجري من هذه الزهرة 3 أيام و4 أيام محلات. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. قال أحد الصحابة إن الدنيا قد ولت حبة مع باقي منها إلا صبابة كصبابة الإناء، وإنكم منتقلون لا دار لها ولا لها. قال النبي عليه الصلاة والسلام مثل الدنيا على الآخرة كمثل الرجل يوضع أصبعه باليم بماذا يرجع بلد. هذه الكلام نقتنم هذه الفرصة، هذه الساعة يعني حتى المغيب، لأنها فرصة قد مشينا يعني قد وعظونا الناس كثير بهذه ما شاء الله، بهذه يعني المواعظ، بهذه المشاعر. هذا اليوم أفضل يوم، هذا اليوم حبيب الكرام نمشي يعني إذا قالوا لنا مشاعر المشرفين نخرج بالذكر حتى تغاب، وكذلك أينما كنا ونحن بالذكر. قال النبي عليه الصلاة والسلام ما من ساعة تمر على ابن آدم لم يذكر الله فيها إلا كانت عليه حسرة وندامة يوم القيامة. الحرب الذكر جهاد. النبي عليه الصلاة والسلام قال هل أدلكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله. قال ذكر الله. أفمن شرح الله صدره الإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. أخوف آية في القرآن
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. قال النبي عليه الصلاة والسلام: ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر إلى أيمن منه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فينظر إلى أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر إلى أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم. قال يعني وينظر إلى ما بين يديه فلا يرى إلا النار. اتقوا النار ولو بشق تمرة. جاء رجل يقول: يا رسول الله دلني على دعاء أدعو به. قال: اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مني. احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان، كم في المقابر من قتيل لسانه كالتهاب عليه الأقران. لابد نستغل هذه الفرصة، وأينما كنا نكون ذاكرين من الله. وتعالى قال: ولا تنية في ذكري وجزاكم الله خير. وتعالى قال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله.